خويا صدق كذي البارحة تخلون العالم كلها تحكي علي. ميمو صدق تحكي بشار رسن، بشار رسن البارحة خو كل شيء ماكو، عبالك يلعب بالدربوني. ميمو تعال انفرادية دي قول شو تاني؟ اي والله كل شيء ماكو البارحة، شو السالفة؟ هسه شنو ذنب العالم كلها تحكي علي؟ من ببراكم، من ببراكم، عبالك انا البارحة اللي مسوي الحرة. والله هو جلال مو زين، جلال مو زين، جلال يا طوبة طب الباحة باحة، حتى لو عندك كرك ما تصمون هم الطب عليك. والله انا ضايج، انا كلها تحاكيني تقول حسون انت فقرت الفريق، انت تنزل هواي مقاطع على الفريق خسرته، انا بس انا منزل كلها نزلت. والله حلوة هاي النوب، ورطت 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 وي المنتخب. ما يصير يعني البارحة انا ابكي على شنو ابكي؟ انا زلمة ترى، اي زلمة، انا طيح دمعتي صعبة ترى، زلمة لا طاحت دمعتي. البارحة كله من ببراكم يا اخي، ما عندكم جول البارحة شنو؟ بشار حسين خوبت البارحة ماكو. والله الواي خلصت من مباراكم هاي السلس البارحة ضايع اليوم، حتى ما طلعت لي الشغل اليوم، ما طلعت لي الشغل. شلون يطيق قلبي يطلع الشغل؟ شلون؟ واحد البارحة خسرانين، خسرانين 1-0، نوب والله ضوج 1-0. يا اخي قولوا هسه 5-0 علينا احسن، على مود تقول ايس من اللعبة قولوا عليه هواي. يا اخي 1-0 نوب حرك ماله حر. ضايج والله، ضايج ضايج من المباراة ذول العالم قاعد يحجون عليه.